ازيكم عاملين ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير بصحه تمام. لا اعاقه لكل صاحب اراده. بيقولوا علينا ان احنا ردودنا حاده شويه او قاسيه او على طول بنطير الجو لتحت. فهل الموضوع ده صح؟ الموضوع ده صح. بيجي من ايه او ايه السبب؟ هقول لكم دلوقتي حالا. ايه السبب؟ ان انا دلوقتي وهي صغيره اتعرضت لمواقف مش حلوه، زي التنمر. حد مثلا كان بيتنمر عليها او ايا كان يكون ايه مثلا، او حد مثلا عندها ان هي ثقتها مهزوزه وهي صغيره، كانت ثقتها مهزوزه، فلما كبرت قويت فمش هتسيب بقى حقها خلاص بقى. فمن هنا بقى بيجي الردود اللي هو ايه، اللي بيقولوا عليها الحاده. الحاجات التانية اللي انا كنت الحاجة التانية ان مثلا ايه، اي حد بقى من ده، حد من البيت بقى قريب منها، هز ثقتها بنفسها، اللي هو مثلا انتي مش جميله، انتي شكلك مش احسن حاجه. طب معلش بقى، معلش تعالي لي كده بقى، اللي انتي بتتكلمي على الناس وعلى شكل ده هو معلش، هو مين اللي خلق الشكل؟ ربنا. بعدين انتي مالكيش تتدخلي في الشكل خالص، لان ده حاجه مش بتاعتها ولا بايديها. فبعد اذنكم بلاش الموضوع ده. وعلشان كده بقى بيجي الردود الحاده قوي، او اللي هي بتطير الجبل اللي الناس كلها مش بتحبها. ده بسبب الاسباب دي، يعني بسبب الاسباب دي. بحبكم قوي، يا رب يكون الفيديو عجبكم.